اكو مجال هنا اذا تقدمون تسعون الجماعة، يعني خاف ينزلون على الدرجة. منا اكو مجال، يعني منا هو اشتغلت فيه احتمال ما تشتغل يعني؟ والله لا، اليوم احنا قاعدين فوق ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. بعد أن بينا المقدمات الخمس ندخل في المطلب الأساسي في الصحيح والأعم، وهو هل ألفاظ العبادات موضوعة لخصوص الصحيح أم هي موضوعة للأعم من الصحيح والفاسد؟ الجواب: لدينا قولان في المسألة. القول الأول ما ذهب إليه المشهور واختاره المصنف قدس سره، وهو القول بالوضع للصحيح ألفاظ العبادات موضوعة لخصوص الصحيح. القول الثاني ما ذهب إليه بعض العلماء، وهو القول بالأعم، حيث قالوا الألفاظ موضوعة للأعم. وكل من القائلين بالصحيح والقائلين بالأعم يستدل على قوله بأدلة. أما الصحيح فقد استدل بأدلة ذكر الشيخ الأنصاري قدس سره 8 منها، ذكر 8 أدلة على القول بالصحيح. الآخوند الخراساني قدس سره يقتصر على بيان المهم منها، وهي 4 أدلة، فيذكر 4 أدلة مما ذكره الشيخ الأنصاري قدس سره. الدليل الأول هو الاستدلال بالتبادر، الذي هو تبادر سبق المعنى إلى الذهن حين سماع اللفظ المجرد عن أي قرينة، وهو ما عبرنا عنه سابقا بالتبادر الحاقي، أي التبادر من حاق اللفظ. وبيان ذلك نقول السامع حينما يسمع كلمة الصلاة مثلا
في الآيات أو الروايات أو كلمات الفقهاء أو استعمالات المتشرعة، حينما يسمع الكلمة يتبادر إلى ذهنه الصلاة الصحيحة. يعني الإنسان حينما يسمع الصلاة عمود الدين مثلا، أو إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، فرأسا يتبادر إلى ذهنه الصلاة الصحيحة. والتبادر علامة الوضع وعلامة الحقيقة. إذن ما يتبادر من ألفاظ العبادات هو خصوص العبادات الصحيحة، والتبادر علامة الوضع والحقيقة. إذن ألفاظ العبادات موضوعة للصحيح، ومعناها الحقيقي هو خصوص الصحيح. نعم، قد تستعمل ألفاظ العبادات في الفاسد أيضا، كما في كلمات الفقهاء. مثلا يقولون الصلاة بغير طهارة صلاة فاسدة، أو الصلاة بدون فاتحة الكتاب صلاة فاسدة، فيطلقون لفظ الصلاة على الصلاة الفاسدة. أو صلاة الحائض، وصلاة الحائض هي فاسدة، فكيف تسمى صلاة؟ الجواب هذه الاستعمالات كلها استعمالات مجازية تحتاج إلى قرينة لفظية أو قرينة حالية. إذن الألفاظ موضوعة لخصوص الصحيح، أما استعمالها في الفاسد فهو استعمال مجازي. إن قلت كلامكم هنا يتنافى مع ما تقدم في المقدمة الثالثة في تصوير الجامع، وكذلك ما تقدم في المقدمة الخامسة في بيان الثمرة الأولى، حيث قلنا بأن ألفاظ العبادات المسمى فيها والمعنى الذي وضعت له مجمل وغير مبين. قلنا في الثمرة الأولى ولذلك لا يمكن التمسك بالإطلاق على القول بالصحيح. لماذا؟ لأنه مجمل، المسمى مجمل. وهكذا في تصوير الجامع قلنا ليس شرطا أن يعرف الجامع باسمه وعنوانه، بل يكفي أن يكون جامعا مجملا يشار إليه بآثاره: الصلاة معراج المؤمن، الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. فهو معلوم أو ليس معلوما؟ الجامع الذي وضع له اللفظ ليس معلوما. فإذا كان الجامع والمسمى الذي وضع له اللفظ بناء على الصحيح مجملا والمعنى مجمل، هذا ذاك الكلام يتنافى مع ادعائنا للتبادر هنا، لأن التبادر فرع كون المعنى ظاهرا. إذا لم يكن المعنى ظاهرا فكيف يتبادر إلى الذهن؟ إذا كان ظاهرا يتبادر، أما إذا كان مجملا
ومبهما ومجهولا، فكيف يتبادر؟ إذن أنتم وقعتم في التنافي. من جهة تقولون المتبادر إلى الذهن هو المعنى الصحيح، الصلاة الصحيحة، ومن جهة قلتم سابقا ما وضع له ألفاظ العبادات مجمل ومبهم. هذا تنافي. التبادر يستلزم كون المعنى مبينا وظاهرا، وهناك تقولون المعنى مجمل ومبهم، فكيف نجمع بين التعبيرين؟ هذا تناف وتناقض واضح. الجواب لو كان مرادنا من الإبهام والإجمال الذي ذكرناه سابقا، لو كان مرادنا هو الإجمال من جميع الجهات، فالإشكال وارد علينا. إذا كان المعنى مجملا من جميع الجهات، كيف تدعون أنه يتبادر إلى الذهن؟ فالإشكال وارد، لكن متى يرد الإشكال؟ إذا كان مرادنا من الإجمال وعدم البيان هنا هو الإجمال من جميع الجهات وبجميع الخصوصيات، ولكننا بحمد الله لم نقل ذلك، وإنما قلنا الجامع وإن كان مجهولا ولكنه ليس مجهولا مطلقا، وإنما يعرف بخصائصه وآثاره ولوازمه. ولذلك قلنا نستطيع أن نشير إليه بكونه معراج المؤمن، أو بكونه ما ينهى عن الفحشاء والمنكر. قلنا نشير إليه بآثاره، فهو مجمل من جميع الجهات أو ليس مجملا من جميع الجهات؟ ليس مجملا من جميع الجهات، لأنه يعرف عن طريق آثاره، ومعرفته ومعلوميته من جهة الآثار واللوازم يكفي في حصول التبادر، إذ أننا لا ندعي في التبادر أزيد من ذلك، يكفينا الآثار واللوازم. وهذا الإشكال إذن ليس واردا علينا. هذا ما أجاب به الآخوند قدس سره عن هذا الإشكال، ولكنك ترى ما فيه. نحن نريد بالتبادر إثبات المعنى الموضوع له اللفظ، وهذا يكفي فيه معلومية الآثار واللوازم أو لا يكفي؟ تبادر الآثار واللوازم لا يكفي، نحن نريد تبادر المعنى الموضوع له اللفظ. فكأن جواب المصنف قدس سره ليس قويا، بلا بد أن نبحث عن جواب آخر. قال وكيف كان؟ فقد استدل للصحيح بوجوه 4. الشيخ الأنصاري ذكر 8، الآخون قدس سره ذكر 4 منها. أحدها أو أولها التبادر، ودعوى هذه الواو تفسيرية، تفسير للتبادر. ما هو التبادر؟ يعني شنو؟ ودعوى
أن المنسبق إلى الأذهان منها، يعني شنو منها؟ من أسماء العبادات، ألفاظ العبادات، المنسبق إلى الأذهان من ألفاظ العبادات هو الصحيح. حينما نسمع كلمة الصلاة ينسبق إلى ذهننا معنى الصلاة الصحيحة. طبعا كلمة المنسبق لغة مو صحيحة، إن سبق ليس بمعنى شنو؟ تبادر. الصحيح أن نقول سبق وليس انسباق. ودعوى أن السابق إلى الأذهان هو الصحيح، سبق أو سابق لا انسباق. انسباق قد يؤدي إلى معنى معاكس أصلا. حينما تقول هذا منسبق، يعني شنو منسبق؟ يعني قد سبقوه يعني هو تخلف. فلذلك هاي المنسبق ليست صحيحة لغة. ودعوى أن السابق إلى الأذهان من ألفاظ العبادات هو الصحيح. زين، إن قلت تقع المنافاة بين هذه الدعوة وما قلتموه سابقا في المقدمة الثالثة والخامسة، الجواب: ولا منافاة بين دعوى ذلك، يا دعوة التبادر، يعني بين دعوى التبادر وأن السابق إلى الأذهان هو الصحيح، لا منافاة بين ذلك وبين كون الألفاظ على هذا القول. يا قول القول بالصحيح مجملات، قلنا الألفاظ مجملات. لماذا مجملات؟ لأن الجامع الذي وضعت له الألفاظ بناء على الصحيح هو جامع بسيط مبهم، وليس له اسم خاص ومسمى خاص ومعين وواضح، وإنما نفهمه من جهة الاشتراك في الأثر واللوازم كما تقدم في تصوير الجامع. قد واحد يقول إذن أكو تنافي، كيف هنا مجملات ونقول تبادل؟ زين، فإن هذا بيان لعدم المنافاة. لماذا لا توجد منافاة بين ما قلناه الآن وما قلناه سابقا؟ الجواب: فإن المنافاة إنما تكون فيما إذا لم تكن معانيها على هذا. يعني شنو على هذا؟ يعني على القول بالصحيح. فيما إذا لم تكن معانيها على القول الصحيح، إذا لم تكن مبينة بوجه. يعني شنو؟ يعني كانت مجملة من جميع الجهات، الإشكال يرد والتنافي يحصل، ولكن الأمر ليس كذلك. وقد عرفت في المقدمة الثالثة عند تصوير الجامع، وفي المقدمة الخامسة عند بيان الثمرة، قد عرفت ماذا؟ كونها يعني شنو؟ معاني ألفاظ العبادات مبينة بغير وجه. يعني شنو بغير وجه؟ يعني بغير وجه واحد، يعني مبينة بوجوه كثيرة. ما هي الوجوه الكثيرة؟ وهي الآثار واللوازم. فهي مبينة بآثارها ولوازمها. وقد عرفت كون معاني ألفاظ العبادات مبينة بغير وجه واحد، بل مبينة بوجوه عديدة، وهي الآثار واللوازم. وإذا كانت مبينة بوجوه عديدة فلا تنافي، لأن البيان من جهة الأثر واللازم كاف في حصول التبادر. ونحن لا ندعي أكثر من ذلك، نحن لا ندعي أكثر من ذلك. هذا هو الدليل الأول. الدليل الثاني: صحة الحمل وعدم صحته، وصحة السلب وعدم صحته، التي هي العلامة الثانية من علائم الحقيقة والوضع. فنقول: إذا جعلنا لفظ الصلاة الصحيحة، جعلنا هذا اللفظ موضوعا،
وحملنا عليه المعنى وهو صلاة، فنقول الصلاة الصحيحة صلاة، فهذا الحمل صحيح أو ليس صحيحا؟ صحيح، الحمل صحيح. والسلب غير صحيح، يعني لا تستطيع أن تقول الصلاة الصحيحة ليست صحيحة، بخلاف الصلاة الفاسدة. فأنت حينما تقول الصلاة الفاسدة صلاة، هذا الحمد صحيح أو ليس صحيح؟ ليس صحيحا. وإن استعمل في بعض الموارد فهو استعمال مجازي، حمل عنائي وليس حملا حقيقيا، لأننا نعلم أن مراد الشارع من الصلاة المذكورة في الآيات والروايات يا صلاة الصلاة الصحيحة وليست الصلاة الفاسدة. ولذلك يصح السلب أو لا يصح السلب؟ يصح السلب. ماذا نقول؟ الصلاة الفاسدة ليست صلاة. إذن في الصلاة الصحيحة لا يصح السلب، لا تقول الصلاة الصحيحة ليست صلاة. فالصلاة الفاسدة يصح السلب، يعني تقول الصلاة الفاسدة ليست صلاة. وصحة السلب علامة على ماذا؟ على المجازية. ما زال يصح سلب الصلاة عن الصلاة الفاسدة. إذن استعمال لفظ الصلاة في الصلاة الفاسدة هو استعمال مجازي، وإلا لو كان استعمالا حقيقيا لما صح سلبه. ومنه يتبين أن الصلاة موضوع علم للصلاة الصحيحة، ولذلك لم يصح سلبه عن الصلاة الصحيحة. قال ثانيا صحة السلب عن الفاسد. يعني شنو؟ كما لو قلنا صلاة الحائض ليست بصلاة، فسلبنا عنها الصلاة، وإذا سلبنا الصلاة فهذا الاستعمال إذن مجازي وليس حقيقيا. صحة السلب عن الفاسد. إذن الفاسد بأي سبب الفاسد؟ إما للإخلال بالجزء كترك الفاتحة أو الركوع أو السجود، وإما الإخلال بمن؟ بالشرط، بسبب، هاي بسبب بيان علم، هاي متعلق بالفاسد. صحة السلب عن الفاسد. الفاسد بأي سبب؟ بسبب الإخلال ببعض أجزائه أو بسبب الإخلال ببعض شرائطه. لكن بالمداقة، هاي بالمداقة تتعلق بقوله صحة السلب عن الفاسد. صحة السلب عن الفاسد بالمداقة يعني شنو؟ يعني وهلة لأول وهلة وبظاهر الكلام يصح حمل الصلاة على الصلاة الفاسدة. نستطيع أن نقول صلاة الحائض صلاة ولا يصح السلب. لكن إذا دققنا وأمعنا النظر وجدنا أن هذا الاستعمال هو استعمال مجازي، ولذلك يصح سلبه أو لا يصح سلبه؟ يصح سلبه. لكن متى فهمنا أنه يصح سلبه؟ بعد التدقيق والتأمل. لذلك يقول بالمداقة، يعني إذا دققنا وتأملنا نجد أن هذا الاستعمال يصح سلبه، أي هو استعمال مجازي. فلذلك كلمة بالمداقة متعلقة بصحة السلب. صحة السلب عن الفاسد بعد التدقيق والإمعان. ولذلك ايش يقول؟ بالدقة يصح السلب، وإن صح الإطلاق عليه على الفاسد بمن؟
بالعناية، يعني بالعناية والمجازية نستطيع أن نقول صلاة الحائض صلاة، لذلك نقول صلاة الحائض صلاة، يعني صلاة الحائض. لكن بالمداقة نفهم أنه شنو؟ أنها مو صلاة، يصح سلبوعا، ولذلك هذا نعتبره استعمالا مجازيا. لذلك يقول وإن صح الإطلاق عليه بالعناية، أي ليس إطلاقا حقيقيا، وإنما هو إطلاق مجازي يحتاج إلى قرينة. ثالثها الدليل الثالث على الوضع للصحيح هو الأخبار. ولدينا طائفتان من الأخبار. الطائفة الأولى ما دل على ترتب بعض الآثار على العبادة، كقوله الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، الصلاة عمود الدين، الصلاة معراج المؤمن، الصلاة قربان كل تقي، الصوم جنة من النار، الصوم لي وأنا أجزي به. كل هذه الروايات بيان علما، بيان لبعض الآثار المترتبة على الصلاة وعلى الصوم وغيرهما. هذه الطائفة الأولى. إذن ما هي الطائفة الأولى من الروايات؟ بعدنا ما بينا كيفية الاستدلال. الطائفة الأولى هي الروايات الدالة على بعض الآثار المترتبة على العبادة. الطائفة الثانية هي الروايات المشتملة على لا النافية للجنس، كلا صلاة إلا بطهور، لا صلاة إلا بفاتحة الكتاب، لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد، وهكذا التي تشتمل على لا النافية للجنس. كيفية الاستدلال بهذه الروايات؟ نقول أما الطائفة الأولى فظاهرها إثبات الآثار لجنس الصلاة، ظاهرها إثبات الآثار لجنس الصلاة وماهية الصلاة. الصلاة معراج المؤمن، الصلاة عمود الدين، يا صلاة هاي ألف ولام الجنس. فهذه الآثار ثابتة لجنس الصلاة وماهية الصلاة، بمعنى كون هذه الآثار لوازم لماهية الصلاة لا تنفك عنها، تدور معها وجودا وعدما. يعني كل صلاة فهي لها هذه الآثار، معراج المؤمن وعمود الدين وغير ذلك. وإذا وجدت هكذا ملازمة بين وبين بين ماهية الصلاة وتلك الآثار، فكلما وجدنا صلاة فالآثار تترتب عليها، أي كلما ترتبت الآثار فهذه صلاة أو ليس صلاة، فهي صلاة. ومنه نفهم لو تبين في مورد من الموارد أن هذه الآثار غير موجودة، غير مترتبة، غير متحققة، فماذا نفهم؟ إذن هذا ليس صلاة. أعيد لك الاستدلال سريعا. عندنا مجموعة من الآثار،
ظاهر الروايات أنها ثابتة علما لجنس الصلاة، لأن الألف واللام الصلاة يعني ألف ولام الجنس. هذا يعني أن هذه الآثار لوازم لجنس الصلاة وماهية الصلاة لا تنفك عنها. فإذا في مورد من الموارد تحققت ماهية الصلاة فلا بد أن تترتب عليها هذه الآثار. فإذا فهمنا وجود هذه الآثار فعن طريق اللازم نفهم وجود الملزوم، يعني ماهية الصلاة. أما إذا في مورد من الموارد وجدنا أن هذه الآثار منتفية ومنعدمة، إذا ماذا نفهم؟ نفهم أن ماهية الصلاة منعدمة وغير متحققة. وقد ثبت بالدليل القطعي أن هذه الآثار لا تثبت للصلاة الفاسدة. فالصلاة الفاسدة ليست معراجا للمؤمن، وليست قربان كل تقي، ولا عمود الدين. إذن هذه الآثار لا تترتب على الصلاة الفاسدة. ماذا نفهم؟ ماذا نفهم من ذلك؟ إذن الصلاة الفاسدة لا تتحقق فيها ماهية الصلاة، وإنما هي ماهية أخرى. وإلا لو كانت تتحقق فيها ماهية الصلاة لترتبت عليها الآثار. وبما أن الآثار لم تترتب عليها، إذن ماهية الصلاة ليست موجودة في الصلاة الفاسدة. إذن ماهية الصلاة وين موجودة؟ في الصلاة الصحيحة. فالوضع إنما هو للصحيح. يعني خلينا نشكل قياس استثنائي. كلما وجدت ماهية الصلاة ترتبت عليها هذه الآثار. فإذا لم تترتب هذه الآثار إذن ماهية الصلاة ليست موجودة. يعني كما تقول كلما وجد الإنسان وجد الناطق، فإذا لم يوجد الناطق إذن لم توجد ماهية الإنسان. هنا كذلك كلما وجدت ماهية الصلاة ترتبت هذه الآثار، وكلما ترتبت الآثار وجدت ماهية الصلاة. ماذا نفهم من ذلك؟ إذا لم توجد الآثار إذا لا ماهية الصلاة. إذا ماهية الصلاة منحصرة بالموضع الذي تترتب عليه الآثار، وهو الصلاة الصحيحة. هذا بالنسبة للطائفة الأولى من الروايات. هذا الاستدلال واضح إن شاء الله. إن قلت هذه الروايات صحيح أثبتت هذه الآثار للصلاة، وأنتم قلتم ألف ولام هنا هي ألف ولام الجنس، جنس الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. ولكن لماذا لا نقول بوجود كلمة مقدرة وهي كلمة الصحيحة؟ فكأن الرواية تقول الصلاة الصحيحة معراج المؤمن، الصلاة الصحيحة عمود الدين. والنتيجة هذه الروايات لا تريد أن تثبت هذه الآثار لجنس الصلاة وماهية الصلاة حتى تنتفي بانتفائها، لا، وإنما هي تريد إثبات الآثار لخصوص الصلاة الصحيحة. فانتفاء الآثار لا يدل على انتفاء ماهية الصلاة، ما له علاقة.
يدل على انتفاء الصلاة الصحيحة، ولكن لا يدل على انتفاء ماهية الصلاة، لأن هذه الروايات لا تريد أن توجد ملازمة بين جنس الصلاة وهذه الآثار حتى يدور معه وجودا وعدما. لا، هي تريد أن توجد ملازمة بين من وبين بين الصلاة الصحيحة وبين هذه الآثار. فإذا انتفت الآثار لم تنتفي ماهية الصلاة، وإنما انتفت الصلاة الصحيحة. هذا لا يدل على أن الصلاة الفاسدة ليست محققة لماهية الصلاة. الجواب واضح، الجواب واضح أن التقدير خلاف الظاهر وخلاف الآصل. الظاهر والآصل أن الألف واللام هنا للجنس، ولا يمكن أن نخالف الظاهر إلا بوجود قرينة. فالأصل هو الظهور، الأصل هو العموم، الأصل هو الإطلاق، الأصل هو عدم القرينة، إلا إذا وجدت قرينة شنو قوية وواضحة على ذلك، وهنا لا توجد قرينة، وهنا لا توجد قرينة. إذن هذا الإشكال وارد أو غير وارد؟ لكن الشيخ الأنصاري يقول بعد ذلك فافهم، يقول بعد ذلك فافهم، الآخر يقول فافهم، إشارة إلى كون هذا الجواب ليس صحيحا. يا جواب أن الأصل هو الظاهر، نستدل بأصالة الظهور وأصالة عدم القرينة لنفي هذا التقدير. لماذا هذا الجواب مو صحيح؟ وذلك لأن أصالة الظهور وأصالة عدم القرينة هي أصول عقلائية، وقد بينا سابقا فيما مضى أن هذه الأصول العقلائية إنما تستعمل لبيان مراد المتكلم بعد الفراغ عن معرفة المعنى الحقيقي والمعنى المجازي. بعد أن نعلم بأن المعنى الحقيقي هو كذا والمعنى المجازي هو كذا، إذا تردد مراد المتكلم بين إرادة المعنى الحقيقي وإرادة المعنى المجازي نتمسك بهذه الأصول لبيان مراد المتكلم، لكن بعد الفراغ من ماذا؟ من معرفة المعنى الحقيقي لللفظ والمعنى المجازي. أما لو كان الشك والتردد في أصل الوضع وأصل المعنى الحقيقي والمجازي فلا نجري هذه الأصول العقلائية كما تقدم. قلنا مثلا إذا كنا نعلم أن أسد معناها الحقيقي الحيوان المفترس ومعناها المجازي هو الرجل الشجاع، ثم شككنا في مراد المتكلم هل هو الرجل الشجاع أو الحيوان المفترس، فنتمسك بالأصول العقلائية أصالة عدم القرينة وما إلى آخره. أما لو كنا مرددين أن كلمة أسد موضوعة للرجل الشجاع أو موضوعة للحيوان المفترس، يعني لدينا تردد في أصل المعنى الحقيقي، فلا يمكن أن نتمسك بها بالأصول العقلائية، لأن الأصول العقلائية ليست لتشخيص الوضع وإنما لتشخيص المراد. ومحل كلامنا هنا في تشخيص المراد أم الوضع؟ في تشخيص الوضع. ألفاظ العبادات موضوعة للصحيح أو موضوعة للآن، فكلامنا وترددنا وشكنا في أصل الوضع. فكيف نستفيد من أصالة الظهور وأصالة عدم التقدير وأصالة عدم القرينة؟
هذا ليس استعمالا صحيحا، ولذلك قال فافهم. واضح هذا إن شاء الله. هذا كله يتعلق بالطائفة الأولى. أما الطائفة الثانية، كيفية الاستدلال بالطائفة الثانية، يقول قوله لا صلاة إلا بطهور ولا صلاة إلا بفاتحة الكتاب تدل على نفي الجنس، لا نافية، يعني ننفي جنس الصلاة عن الصلاة الفاقدة للشرط وهو الطهارة، لا صلاة إلا بطهارة. وكذلك ننفي جنس الصلاة عن الصلاة الفاقدة للجزء وهو فاتحة الكتاب، لا صلاة إلا بفاتحة الكتاب. يعني الصلاة الفاسدة التي هي بدون طهارة أو بدون فاتحة الكتاب، هذه الروايات ماذا تعبر عنها؟ لا صلاة، أصلا لا ينطبق عليها جنس الصلاة. إذن هي صلاة وليس صلاة؟ ليس صلاة. إذن الصلاة الحقيقية هي الواجدة للشرط والجوز. إذن الألفاظ موضوعة لخصوص الصحيح. هاي الطائفة الثانية. طبعا نفس الإشكال اللي أوردناه على الطائفة الأولى أيضا نورده على الطائفة الثانية. نقول إن قلت لماذا لا نقول هذه الروايات لا تريد نفي الجنس وإنما تريد نفي الكمال ونفي الصحة، فكأنه قال لا صلاة صحيحة إلا بطهور ولا صلاة صحيحة إلا بفاتحة الكتاب، فهو نفي للصحة وليس نفيا للجنس. يعني هو نفي للذات أم نفي لوصف من الأوصاف؟ نفي لوصف من الأوصاف وهو وصف الصحة، كما هو الشائع في الاستعمالات العرفية. الشائع في الاستعمالات ما هو؟ الشائع في الاستعمالات هو نفي الوصف، وليس المراد هو نفي الذات والأصل. الجواب نفس الجواب السابق. ماذا نقول؟ نقول هذا خلاف الظاهر، لأن الظاهر من لا النافية للجنس هو نفي الذات ونفي الجنس وليس نفي الوصف. حمل النفي في لا النافية للجنس على نفي الوصف هو خلاف الظاهر أم مطابق للظاهر؟ خلاف الظاهر. هي من اسمها لا النافية للجنس وليس النافية للوصف. إذن هاي الطائفة الثانية يصح الاستدلال بها. قال طبعا هناك إشكال ومطلب أخير نخليه للدرس القادم نطبق هذا المقدار. قال ثالثها الأخبار الظاهرة. قلنا كم طائفة عندنا؟ طائفتان. الطائفة الأولى الظاهرة في إثبات بعض الخواص والآثار للمسميات من العبادات، مثل الصلاة عمود الدين أو معراج المؤمن والصوم جنة من النار، إلى غير ذلك. هاي الطائفة الأولى. الطائفة الثانية أو الأخبار الظاهرة في إثبات نفي ماهيتها، أو الأخبار الظاهرة في نفي ماهيتها. هاي عطف على قوله الظاهرة في إثبات الآثار. هاي الطائفة الأولى. أما الطائفة الثانية الأخبار الظاهرة في نفي ماهيتها وطبائعها، يعني نفي ماهية الصلاة وطبيعة الصلاة، مثل لا صلاة إلا بفاتحة الكتاب ولا صلاة إلا بطهور ونحوهما، مما كان ظاهرا في نفي الحقيقة ونفي الذات ونفي الجنس. متى يكون ظاهرا في نفي الحقيقة؟
بمجرد فقد ما يعتبر في الصحة. إذا فقدنا ما يعتبر في الصحة شطرا اللي هو الجزء كفاتحة الكتاب، أو شرطا كالطهارة، بمجرد فقد الصلاة لشرط الصلاة الصحيحة أو جزء الصلاة الصحيحة، بمجرد ذلك ننفي عنها حقيقة الصلاة، فنقول لا صلاة إلا بطهور ولا صلاة إلا بفاتحة الكتاب. نفهم منه أن الصلاة الفاقدة للشطر أو للشرط هي ليست صلاة. هذا بيان الاستدلال بالطائفة الأولى وبيان الاستدلال بالطائفة الثانية. الآن نجي إلى بيان الإشكال. إحنا كم إشكال بينا؟ إشكال على الطائفة الأولى وإشكال على الطائفة الثانية. الشيخ الآخر قدس سره يصوغهما بإشكال واحد، وإلا المقصود هو كم إشكال. وإرادة، هاي مبتدأ، وإرادة خصوص الصحيح من الطائفة الأولى. يعني شو نقول؟ الصلاة عمود الدين، يعني شنو المراد؟ الصلاة الصحيحة عمود الدين. وإرادة نفي الصحة من الثاني، يعني الطائفة الثاني. يعني حينما نقول لا صلاة إلا بفاتحة الكتاب، يعني ماذا ننفي؟ لا ننفي الحقيقة، وإنما ننفي الوصف. يعني لا صلاة صحيحة إلا بفاتحة الكتاب. وإرادة خصوص الصحيح من الطائفة الأولى ونفي الصحة من الطائفة الثانية. لماذا نحمل لا صلاة إلا بفاتحة الكتاب على نفي الوصف؟ يقول لشيوع استعمال هذا التركيب. يا تركيب لا النافية للجنس مع مدخولها. هذا التركيب شاع استعماله في نفي مثل الصحة أو الكمال، يعني يستعمل كثيرا ليس في نفي الجنس وفي نفي الحقيقة، وإنما يستعمل كثيرا في نفي الوصف الذي هو الصحة والكمال. هذا هو الإشكال. نقول إرادة الصحيح أو إرادة نفي الصحة في الطائفة الثانية الذي هو يشيع استعماله، هذه الإرادة شنو؟ الجواب خلاف الظاهر. وإذا كان هذا خلاف الظاهر لا يصار إليه إلا مع شنو؟ إلا مع نصب قرينة. أما بدون قرينة فلا يصار إليه. لذلك يقول لا يصار إليه مع عدم نصب قرينة عليه. وهنا توجد قرينة أو لا توجد؟ لا توجد. فنقول الأصل هو الظهور، الأصل عدم القرينة. فافهم، هاي كلمة فافهم تتعلق بهذا الجواب، كن تقدمها. فافهم كن تقدمها، يعني شو تقول؟ واستعمال هذا التركيب هذا خلاف الظاهر لا يصار إليه مع عدم نصب قرينة عليه ولا توجد قرينة. فافهم، إشارة إلى أنه لا يمكن أن نستعمل هنا أصالة الظهور وأصالة عدم القرينة، لأنها أصول عقلائية تستعمل لتشخيص إرادة المتكلم لا لتشخيص المعنى الحقيقي أو المعنى المجازي. ومحل كلامنا في تشخيص المعنى الحقيقي والمعنى المجازي. واستعمال هذا التركيب أنه خلي على الدرس القادم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. شيخ